قلتي يلاه ندخل معاك لل pâtisserie تشري الحلوة. انا بعدا قبيلة قلتها لماما وجرات عليا، قالت لي واش باك في الكوميساريه مشدود وانتي بغيتي تحتفلي وتشري الحلوة. بلاتي بلاتي يا رحمه، خليني نشوف مزيان. ماشي هذيك العقروشه ديال عكوزتي؟ والله لا هي. وياش جالسة كدير هنا؟ وياش جابها لدربكم؟ ياك ما جاية عاوتاني تنوض شي صداع. وحق سيد ربي اليوم لا شدوني عليها. عمتي الله يهديك، واش بغيتي الصداع؟ وهي اصلا راها كاع ما كتشوف لهنا، كاع ما شافتنا. زيدي نمشيو دغيا للدار قبل ما تشوفنا، وما بغيناش الصداع معاها. زيدي يا عمتي زيدي. اواش خفتي منها يا رحمه؟ او حق سيدي ربي لا هاديك انا كاع ما تخوفني، والله يعميها ليها وتجي تقرب لعندي، وغادي ندير فيها شي تاريخ اللي ما عمرها تنسى. راني غادي نشطب بها هاد الزنقة، اي والله يعميها ليها. واش بغينا هاد الصداع كامل عمتي؟ يلا نمشيو ندخلو لل pâtisserie نشريو الحلوة ديالنا ونمشيو، اصلا هي راها مشات كاع ما شافتنا. ايوا يلا زيدين على الشيطان، راه حنا تعطلنا على ماما. البتول امي انتي ظهري، اشنو راكي ديري؟ يا عافاك الا ما ديري اميها تما يا تسخن، راني بغيت نتوضا راه المغرب بغا يودن. مشيت للدوش ساعة ما لقيتوش شاعل، يا ما كنعرفش يا بنيتي نشعلو. قولي لي ايوا واش الداويه ورحمة باقي كاع ما جاو من برا؟ اش نتوما بنيتي تعطلوا بزاف، يا طلي مع السرجم كما راهم جايين. المهم ما كنقدرش على المشاكل. اما عندك مناش تقلقي عليهم خالتي يامنه، راهم غير كيدوروا. شتي هاد الدرب اللي جينا ليه وكاع ما كنخافوا فيه لامان. من النهار اللي جينا كنخرج انا ورحمة والدراري كنبقاو ندورو حتى الى شي وقت عاد كندخلوا، والله واحد ما كيهضر معانا. غير تهناي، دابا راهم غير ملهيين كيدوروا، ومع اليوم راس العام الدنيا عامرة برا، ودركو هما دخلوا. بنيتي راني كنخاف عليها، راها مرت الراجل يا وراها حامله. واش ما سمعتيش داكشي اللي قال عليها بوشعيب؟ وبغيتيني عاد نخليها تبقى تدور في الزناقي؟ يا راني بنيتي كنخاف من الهضرة ديال الناس. ايوا سير بيك ديري ليا اميها تما تسخن، خليني نمشي نلحق المغرب. ايوا واقيلا هما جاو، راني سمعت الباب تحلت. فين كنتي يا الداويه؟ يا واش ما كتسمعيش الهضرة ديال ميمتك؟ يا ديتي معاك رحمه وغبرتي يا بنيتي، يا من صباح وانتي برا، يا ظلام الحال وانتي باقي كاع ما دخلتي. يا واش ما كتحشميش؟ يا علاش ما كتسمعيش لهضرتي؟ اشنو قلت لك؟ يا قلت لك ما تبقايش تخرجي يا بنيتي، راه كتقال عليك الهضرة. ياش كاع ما تسوقتي لهذيك الهضرة اللي قال عليك راجلك؟ يا واش دخلتيها مع ودن وخرجتيها مع ودن الاخرى؟ قولي لي، يا وكان دابا شي واحد يتلاقاك من الدوار يا على برا، يا شنو غادي يقول؟ غادي يقول ياه راجلها بوشعيب عنده الصح، شفناها غات كتخطط في الزناقي. قولي لي ما تعرفيش تجلسي يا بنيتي؟ يا قلت لك الحاجة اللي بغيتيها نمشيو حنا نجيبوها لك، يا مالكي بغيتي تفضحيني في الدوار؟ انا ما قاده على الهضرة ديال الناس. يا زيدي تبركي يا بنيتي، يا حتى نلقاو شي حل لهذا الشيء ديالك. اواك واك الحق، وشنو درت كاع الوالدة ومشيت غير للحانوت وبغيت نشم شوية ديال الهوا، راني تخنقت في الدار. واش راني في الحبس؟ وابو شعب يقول اللي بغا ويشرك كاع فم وانا ما سوقيش. وشتي ديك الهضرة اللي قال وما دخلت ليا من هن ما خرجت من هن، وغير يقول وحتى يشبع، والله غير خرج اليوم وغدا. واش بغيتي تحبسيني في الدار؟ ريه ما قديتش نوقف هاد الضاويه وما قديتش نهضر. علاش هاد الضاويه ما كتسمعيش الهضرة ديال ميمتك؟ علاش فيك هاد العناد ولما خرجتي يا بنيتي؟ يا واش انا يا بنيتي كنجري نصلح يا المشكل اللي عندك وانت باغا تخربي كل شيء. يا علاش بغيتي تخربي يا بنيتي ديوانك ودارك يا وتخرجي على وليداتك؟ يا هاد العناد ديالك يا بنيتي راكي غادي تندمي عليه. يا كوني تسمعي الهضرة ديال ميمتك. واقيلا كيبان ليا يا الضاويه يا ما لقيتي اللي يحكم فيك يا بنيتي. يا واقيلا غادي نوض لك انا اللي غادي نوريك علاش كتقلبي يا بنيتي. بان ليا ما بغيتيش تحشمي يا الضاويه. رحمه، منين جاوك الفلوس باش شريتي الحلوة؟ اما كتسمعيش يا بنيتي. يا واش هزيتي ليا الفلوس من الماريو؟ اقولي ياك هضرت معاك يا بنيتي قبيلة، يا شنو قلت لك؟ قلت لك حنا ما غاديش نحتفلوا، باك راه مشدود واتينا غير احتفال يا بنيتي. ها ولكن ما درتيش بريي. اقولي مشيتي طلبتي لحناك الفلوس باش شريتي هاد الحلوة وانت قمتي كتشوفي فيا. اماما مالكي كتغوتي عليا بحال هكا؟ انا ما قربتش لفلوسك، ما مشيت كاع للماريو. حشومه عليك، واش انا سراقه؟ انا كاع ما كنهز شي حاجة لما عطيتيهاش ليا، وحنا ما طلبت ليها والو. هذيك راه عمتي فاش كنا برا شافت الناس كيشريو الحلوة وقالت لي تشهاتها وبغات تشريها، واش نقول ليها لا ما تشريهاش؟ وغير سمحي لي يا بنيتي يا رحمه، راني معصبة شوية، راكي عارفه مع هاد الظروف، باك باقي مشدود في الكوميساريه والمشاكل ديال عمتك، وحق سيدي ربي لا راني مريضه في راسي. غير سمحي لي يا بنيتي، انا عارفاك انت ما كتمديش يدك، ولا اني ما نعرف بنيتي كيفاش فكرت هكا. وعمتك قولي لي عندها الشهية وعندها الخاطر اللي تشري الحلوة وتجلس تاكل، كاع ما مسوقه المشاكل ديالها، والسيدة كاع ما كاينه في هذا العالم وباز ليها. الوالدة فين كنتي؟ واش كنتي خارجه ولا؟ خرجت انا بقيت كندور شوية، منين رجعت كاع ما لقيتك. ايه ابو شعيبه وليدي راني كنت خارجه، يا نصبت وليدي الطويجين، ايوا وانا نقلب على الخبز، ايوا تلاقيت غير شوية كارم تما، وانا نقول والله الا غير درت جلابتي ايوا ونخرج نجيب الخبز. مشيت للحانوت قلت خليني نسرح شوية رجيلاتي، ايوا هبطت وليدي مع هاد الشارع وجبتو يا وليدي من واحد ال pâtisserie حدا الدار ديال الجلالي يا وليدي. يا ولكن يا وليدي داكشي اللي شفت يا محال يا وليدي واش تيقني، يا شت الضاويه يا وليدي، يا كطوطح يا وليدي في الزناقي، وقيله يا وليدي داكشي اللي قلتي عليها بصح، يا شتها واقفة مع شي حد يا وليدي، نقول لك راجل نقول لك امراة، يا ما حققش مزيان يا وليدي، يا هربت منها يا وليدي، يا اختها تلصق فيا وتبدا تدابز معايا وانا ما قاده على مدابزه يا وليدي. ايوا الحمد لله الوالدة بعدا منين شتي كلشي بعينيك، اياك ماشي انا اللي قلت لك غادي يقولوا راه كيكذب، ياك انت اللي شتيها. ايوا شتي يا الوالدة، المرا طوالو رجليها وما بغاش مازال تجلس في الدار، ما بغات دير لا دراري لا ديوان. ايوا مزيان تبارك الله، واش انا مجوج او لا عزري ديال راسي؟ السيدة بغات تجلس غير في المدينة عند خوها وزايداها بالحمل ما عرفت منين جابتو. ايوا بلاتي عليها، اغا خلينا نصحها الوالدة، غير نبرا واحد شوية راني غادي نمشي ندعيها في المحكمة، يا والله فيها لا خليتها. وليدي يا بو شعيب، يا ملي كنفكر فيك يا وليدي، يا كيقول لي داك الراس جلسي وداي تبكي على وليدك. يا وليدي هذاك الزواج اللي طحتي فيه مع الضاويه يا وليدي انا ما كنتش راضية عليه، يا من الاولى وليدي ما حملوهاش ليا عظامي، ولكن يا وليدي عييت فيك يا بو شعيب، يا بو شعيب الضاويه ما صلحش ليك، قلتي لي يا الوالدة يا كنبغيها ومن الضاويه نخلاق، ما انا يا وليدي يا كنت باغي نزوجك لاله البنات يا بنت اختي يا الزين والتبات يا والشغل والحداقه يا وليدي، يا مرا مقدره وزينه، الا ديتها غير شي عرس ولا شي عراضه يا وليدي تحمر ليا وجهي، يا ماشي بحال ديك الضاويه. يا اللي شافها من هنا هو يهرب. اش غادي نقول لك الوالدة، وهذا المكتب ديال الله، والله مقدر ليا غادي نتزوج بالضاويه. وعييت كنصبر معاها يا الوالدة، وفي الاول بديت كنصبر كنقول دابا تبدل، هاد العام تبدل، الاخر تبدل، ايوا تزادوا الوليدات وبغيت نصبر على الوليدات. ايوا هانتي كتشوفي مثلا غير زايدة فيه، ولا اني يوصل بيها تخرج حامله، هادشي راه ما نبغيش وما نقبلوش. او حق سيدي ربي لا صبرت عليها مازال، غادي ندفع بها دعوه للمحكمة، غادي نقول لهم المراة هذه شهرين وهي غايبة على الدار، ومنين جيت نردها قال لي الطبيب راها حامله.